كبرات تغطاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إيريسات كيلو عدهم عريو دوب أفريقيا زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم دوب أفريقياوي أبي اللو ورقاتها قلت فتزلكا فقال هرئينا سدتنيا سنداتي أبدوكاني قميت إيم زلخو دوب أفريقياوي كلاتكم حسوتي لخابتكم ورقاتكم استسنعيهم نسخان هزبخان استرحنا وسيلكم حاششون تشوتيهم وصخاب كتمانا ناب هاغوركم كيدو اب كال بوتا بتماساسالي دبوب افريقاوي اتا خصاب حجي اب هاغري انتي تقبرالخا سدتنيا انا حقاوي سراح عند سراحكو قبر زغفلي دبوب افريقاوي ناتكم نجر سلچونايو هوسبيتالاتنا يخون بيت تمرتنا باخاتكم مليو نابلكوناتكم غصنا خيمصانا خلنا كتكودلكم ازي اب مراخبي بزحان زاور زلو اب دبوب افريقا دقبات تهاجر اب لعل سدتنياتات اب ناي سراح بوتا حزباوي مغعازيا منبر غزان غودناتاتن ابز غزيزي معبيلو زلو هوكتن زغبرو زلو قيقونيو زبزح تحستو ناي تزررب كيلو عدهم عريو قدامنت ندوب افريقاويان سدتنياتات قبلنياتات سرقتن شيء تعصفارسن يوم زبليو صلئي وصاتنياتات يبلنان جن اب لعلتهم حقاوي فقال زي بلو مسرعات نخهلو اينا نسرح زلنا يلوم لما يردو مبقس ادما ابو وشت دبوب افريقاويان بزح غزي استعبط صلئي وصاتنياتات الله مخنياتو سرحنا وسيدوملنا منابابرونا اخبيرومو منبر غزاوتن محبراوي اغلغلوتاتن بااتهم مليئو زبليو ኤርትራውያን اب دبوب افريقا كبابي كلتشح زخون ኤርትራውያን كم زلو زحبرو صبصبات الله برغص كندي سبات بتحادغا خمس تغولو زحبر صصي حبريتا غن يلن مخنياتو زبزح غزي اتوم غدايات وصاتنياتات تباهيلوم يم زصوعو امباسي ኤርትራውን ጉዳይ ኤርትራውያን ዝምልከቶ አይመስሎኒ بزخونه اتعاليتاوي ادلون متقعتن دبوب افريقا كاب قدم زصنحن لدهر حجون كقصل زخئلنيو سلازي ابت هاجر زلخم ኤርትራውያን حواتنا لكع كم تزيغاتات كالوت هاجرات زغبرو محبراوي متأساركم بمجلدال نفسكم كتكلاخلو نلابو حاوهم ابو اديس ابابا